أهلا بكم من جديد مشاهدينا إلى حوار الساعة الذي نستضيف فيه دكتور عماد فوزي شعيبي، والذي نتحدث معه عن النفط والغاز وتأثيرهما على منطقتنا العربية، وتحديدا أيضا على المنطقة التي يحصل فيها صراعات كثيرة في هذه الأيام، وهو تحديدا المشرق العربي. دكتور عماد، كنا نتحدث عن موضوع الروسي والولايات المتحدة والصراع بينهما، وهو يعني عطفا على الاستراتيجية الروسية الاقتصادية فيما يتعلق بالغاز وبنقل هذا الغاز، والعلاقة مع أوروبا، وكيف تطورت في يعني مع استلام حزب روسيا الموحدة للحكم في خلال السنوات الماضية. ماذا فعلت روسيا؟ الولايات المتحدة حاولت أن تأخذ الدور الروسي. طبعا أريد أن أعرف منك تفاصيل أكثر لكي يفهم أكثر المشاهدين عن ماذا نتحدث، ولكن هناك مشروع مهم جدا قامت به الولايات المتحدة لمواجهة روسيا بشكل معلن أو غير معلن، وهو مشروع نابوكو، ولكنه يواجه مشاكل كثيرة. حدثني يعني بالإجمال عن بداية الصعود الروسي، وكيف وجدت الولايات المتحدة أن عليها أن تواجه هذا الصعود. بدأ الروس بإنشاء مشروعين، نورث ستريم السيل الشمالي وساوث ستريم السيل الجنوبي. بدأوا به مبكرا ودشن أحدهم السنة الماضية. السيل الشمالي بإدارة روسية مع ألمانيا مع شركة جرمانيوم. ما رأيك أن نشرحها على الخريطة، لأن لدينا خرائط لنفهم أكثر يعني كيف يتوجه أو كيف يمر هذا السيل الشمالي والسيل الجنوبي. نحن نشاهد هنا على الخريطة دكتور، لا أدري إذا كنت يعني تستطيع. إذا أردت أن أتحدث عن السيل الشمالي غير موجود على هذه الخريطة، وموجود فلنبدأ بالسيل الجنوبي. مثلا نبدأ معك من هنا. السيل الشمالي موجود معك على الورقة هنا. يمر من الشمال الغربي في روسيا، نعم. عبر بحر البلطيق، نعم. وصولا إلى ألمانيا. هذا بإدارة روسية مع ألمانيا، تكلفته 4.7 مليار دولار. نعم. دشن مؤخرا. رغم كونه يصل روسيا بألمانيا، أهميته جعلت هولندا وفرنسا لإعلانه مشروعا أوروبيا، رغم أنه بعيد عن أوروبا. حتى ليندر اللي هو بلجنة العلاقات الاقتصادية لأوروبا قال لن نسمح لألمانيا بأن تعتمد اعتمادا كبيرا على روسيا، ولكنه هيكليا هو مشروع روسي ومشروع ألماني فقط، هذا الذي في الشمال. مشروع يعني نقل الغاز إلى أوروبا، الغاز الروسي إلى ألمانيا، وبهذا وبهذا يحدث الاكتفاء الذاتي في ألمانيا. في الألمان. نأتي الآن إلى السيل الجنوبي. السيل الجنوبي كما هو الخط الأزرق. هو الخط الأزرق. دكتور على هذا لو تتفضل إلى الخارطة هيك نفهم أكثر يعني ما كيف يتوجه الخط من روسيا وصولا إلى نلاحظ بأنه يبدأ من منطقتين في روسيا، ويمر عبر البحر الأسود متجاوزا تركيا، وهذا له أهمية كبرى، أهمية في غاية الأهمية، وهذا هو سر الوضع التركي الحالي. يذهب مباشرة إلى بلغاريا، ثم ينقسم إلى قسمين، إلى اليونان وإلى إيطاليا، ويمر في صربيا إلى فيينا في النمسا، حيث يتم تجميعه ويتم توزيعه من النمسا إلى الدول الأوروبية. ما أود أن أقوله أن هنالك كتلة جرمانية في أوروبا تعتز بنفسها حتى هذه اللحظة. نعم. وتعتبر بأن أوروبا شيء وهي شيء آخر. هذه الكتلة الجرمانية مؤلفة من ألمانيا والنمسا وتشيك وسويسرا. يحسبون سويسرا أيضا على هذه الكتلة. نلاحظ أن هذا الخط يتحكم عموما بكل أوروبا. للرد عليه قامت الولايات المتحدة الأمريكية بإنشاء ما يسمى مشروع نابوكو، والتسمية لها تأويلات كثيرة، نبوخذ نصر ولا نابوكو بأي معنى، ولا هي يعني موسيقى ولا شيء من هذا القبيل. لن أتوقف عند ذلك. لكن لديها دلالات أيضا، يعني لها هذه دلالات، التسمية ولكن دكتور. أنا لا أحب كثيرا الخوض في هذه الأساطير السياسية. هو المهم الآن في الاستراتيجية نابوكو ماذا يعني؟ لكي لا تعتمد أوروبا على كل ما تنتجه في الشمال وفي الوسط. نعم.
روسيا، قامت الولايات المتحدة الأمريكية بإعداد مشروع، الآن نتحدث عن أرقامه، هذا بيبدأ بياخذ من مناطق مثل تركمانستان، ويطلب أن يمر الغاز الإيراني عبره إما بموافقة الإيرانيين أو بعد سقوط النظام في إيران. فيكون له فرعان. هذا الفرع الذي يأتي من تركمانستان ومن هذه الدول الموجودة في هذه المنطقة، نعم. والفرع الثاني هنا يمر عبر الأراضي تركيا التركية وإلى بلغاريا، متجنبا اليونان بسبب الحساسية الكبيرة بين الأتراك واليونانيين. نعم. وصولا أيضا إلى النمسا. الهدف من هذا المشروع هو تخفيض الاعتمادية الكبيرة لأوروبا على الغاز الروسي. على الغاز الروسي. نعم. الذي حدث أن الاتحاد الروسي، روسيا، اشترت 80% من الغاز التركمانستاني ل10 سنوات، الذي هو يعتبر الضخ الأساسي لهذا الخط. النظام في إيران نعم. لم يمرر الغاز بهذا الشكل من هنا بطبيعة الحال، وفضل أن يمرره من هنا العراق، سوريا. وهنا بدأت الطامة الكبرى في المعركة. الآن نلاحظ أن الوجه الأولي للصراع نعم. يأخذ شكلا على يعني بين إيران وبين دول غربية على موضوع النووي. هو الصراع على الغاز ونقل الغاز. نعم، هو الصراع على الغاز ليس تماما، هو أيضا الصراع على الغاز ونقل الغاز. يعني دكتور، فقط لننهي موضوع نابوكو، انتهى المشروع، ماذا يحدث فيه الآن؟ هلا نابوكو خليني أعطيك بس شوية معلومات عنه. أولا هو مؤلف من، حاولوا الأمريكان يعملوا شركة متعدية الجنسيات. نعم. وليس متعددة الجنسيات لأنه تتعدى، لأنه ترانس ناشونال. نعم. شركة RWA الألمانية زائد OM في النمساوية وبوتكس التركية وشركة بلغاريا القابضة وترانس غاز الرومانية لنقل الغاز من تركيا، من هاتين الدولتين عبر تركيا إلى النمسا بمسافة قدر 3900 كيلومتر. تمرير 31 مليار متر مكعب من الغاز سنويا. نعم. من الشرق الأوسط، وهذا بده توقف. كانوا يقولون سننقله من الشرق الأوسط. من أين إذا؟ من أين؟ هنا هذا سؤال يجب سنأتي عليه لاحقا. طيب. ومن قزوين سأسجله ومن تركمانستان. التكاليف هنا مصيبة نابوكو. كان يقولون تأبى النوائب أن تأتي فرادى، ويقولون الروس عكس ذلك، تأبى الأخبار الجيدة أن تأتي فرادى. كانوا يقدرون، استبق الروس. لا ما فقط استبقوا، المشكلة كانت بالمشروع نفسه اللي عند نابوكو. كانت تكاليفهم مقدرة 11.2 مليار دولار. نعم. يعني بس هذا بال 11.2 بيعطيكي غاز سعره أعلى من الغاز الروسي. تأجل المشروع 3 سنوات، سترتفع الكلفة إلى 21.4 مليار دولار. رح ترتفع التكلفة أكثر، ورح يرتفع معها أيضا سعر الغاز. المصدر تركمانستان، إيران بعد سقوط النظام، وقزوين، ويفكر الآن برافد خليجي، وهو سنأتي عليه بعد قليل. لا، ستقول لي الآن، نأتي عليه بعد قليل. قطر، وهي يعني من أكبر المشكلة الحقيقية هي قطر. قطر تريد كانت التمرير عبر الأراضي السورية. يبدو أن هنالك شيئا ما قد عثر هذا المرور لاعتبارات سياسية، استراتيجية، اقتصادية، دور قطر قبل أن تبدأ الأزمة في سوريا. قبل الأزمة. هذا ما يفسر الدور القطري في سوريا يعني دكتور؟ إلى حد ما يفسر. ما في حدا بيحط مليارات الدولارات وبيعمل مواقف لإعلانات سياسية يعني. ما بعرف. يعني عندما نتحدث عن تسوية، إنه الاقتصاد أيها الغبي عندما كما نتحدث يقول. عن تسوية ربما في سوريا، نتحدث عن تسوية تدخل في إطارها كل هذه التفاهمات. لا أعلم إذا كان سيدخل موضوع الغاز القطري في هذه التفاهمات أو لا. لا أعلم، أنا لست مطلعا. أنا مجرد باحث. تابع لي موضوع الروسي. نابكو، خليني أخلص نابكو دقيقتين. هذا هو لإغراء دول منطقة آسيا الوسطى والقوقاز بالتمرد على روسيا. ستجني منه تركيا 630 مليون دولار رسوم. ستؤمن منه احتياجاتها
من الغاز بسعر رخيص. بسعر رخيص، وبيقلل اعتماديتها على الغاز الإيراني. نعم. اللي هي لا بتاخذ 60% من احتياجاتها من الغاز الإيراني. مهم. بيساعدها على تخفيض عقبات دخولها إلى الاتحاد الأوروبي. الآن مع شراء روسيا لهذه النسبة الكبيرة من الغاز التركماني نحن أمام سقط واقع غاز ماذا؟ نابكو وأصبح هزيلا، مم. وكل المعارك الآن تجري كيف يتم التوزيع. في ملاحظة جرت قبل حوالي أسبوع: توقيع إيران اتفاقية لتمرير غازها إلى الباكستان. هذا كان من المحرمات. نعم. من المحرمات. مهم. واقع الانسحاب الأمريكي من المنطقة حرض الباكستان على قبول ذلك، وهذا فيما إذا تم سوف يتجه باتجاه الهند، وهذا يعني أن اعتمادية الهند على أمريكا أيضا سوف تتلاشى. ستتجه إلى الآن صراعات، وأنا لا أستبعد صراعا كبيرا في باكستان، لا أستبعده إطلاقا. لا أستبعد أن الأمريكان سوف يتجاوزون الطائرات بدون طيار، ربما يذهبون، قد يتورطون. دكتور، تجليات هذا الصراع عندنا هنا إن اللبيب من في الإشارة المنطقة العربية، يعني ستتأجج الصراعات أكثر؟ لا أعتقد أنها الآن مقبلة على التأجج، هي مقبلة الصراعات على الكومبرومايز. ما في صراع بيستمر مدى الحياة بصيغته العليا. نحن الآن في قمة الصراع بين العمالقة، بين الكبار. نعم. أثناء هذا الصراع كله تم اكتشاف التالي: تم اكتشاف أن المخزون العالمي للغاز قد تبدل. يعني كان الروس يفكرون بخط يسمونه السيل الأزرق، وينزل من تركيا باتجاه سوريا ويتوازن، ينزل من روسيا إلى تركيا. نعم. تغير الوضع ويذهب الآن باتجاه شرق المتوسط. اكتشفوا بأن شرق المتوسط فيه مخزنا تخزينا كبيرا بالغاز، فألغي هذا المشروع، وأصبح الصراع هو على نقل الغاز عبر شرق المتوسط من ناحية، نعم، وإنتاج الغاز في منطقة، والنفط في منطقة في البحر الأبيض المتوسط في هذا المجال. طب دكتور، بما أنك تحدثت عن المتوسط فندخل أكثر يعني في الموضوع. نحن نعلم الآن أن إسرائيل اكتشفت غازا في مياهها. قبرص الآن يعني بدأت التنقيب عن غازها إسرائيل. لبنان، ولكن هناك نقطة مهمة أيضا تتعلق بسوريا. ما حجم هذه الاكتشافات في حوض البحر الأبيض المتوسط؟ طيب. المخزون العالمي سيدتي يتألف من التالي اليوم، وسوف تفاجئين ليس فقط بسوريا إنما بالسعودية. نعم. روسيا حوض غرب سيبيريا احتياطي 643 تريليون قدم مكعب. هذا يشكل 47% من الإنتاج العالمي. نعم. 2. لم تعد تركمانستان ولم تعد إيران، الربع الخالي. التقدير الأولي 426 تريليون قدم مكعب، زائد حقل غوار الكبير شمالي شرقي السعودية 227 تريليون قدم مكعب. يعني والعود أحمد، عادت السعودية إلى الواجهة من جديد، يعني مش موضوع نفط فقط. غاز البحر الأبيض المتوسط التقدير الأولي 345 تريليون قدم مكعب، زائد 5.9 مليار أو 550.9 مليار برميل غازات سائلة، و107 مليار برميل من النفط. حقيقة غاز البحر الأبيض المتوسط قضية سأشرحها الآن ببعض التفاصيل، ولكن المنطقة الرابعة هي حقول الغاز الممتد على حزام زاغاروس اللي هو امتداد الخليج العربي من إيران إلى العراق 212 تريليون قدم مكعب. نأتي الآن إلى المعادلة الأهم، شرق المتوسط. نعم. بدأت إسرائيل بالحديث في عام 2009 2010 2007 2008 عن بدء إنتاجها من الغاز والنفط البحريين، حقل تامار، حقل لوياثان، عدة حقول أخرى. ونلاحظ هنا
لأنه هذا رح نستتبعه في لبنان ونستتبعه بكل المنطقة، أن الشركات التي تقوم هي شركات إسرائيلية بالتعاون مع شركة نوبل إنرجي الأمريكية. إذن الأمريكان متواجدين في هذا الموضوع. توتال وتشيل يريدان الحصول على شيء أكبر. عملوا الإسرائيليين هالليلة وقالوا عنا كم كبير من الغاز وكم كبير من النفط، وفي بعض اللي حفروا مجددا طلع ما فيه شيء، لكن فعليا يستطيعون أن يكتفوا ذاتيا. نعم. كانت تقول جولدا مائير وبن غوريون كانوا يقولون نحن عندنا دولة ما بينقصها كان غير النفط. موجود النفط، بيكتفوا من الغاز وبيبدأوا بالتصدير من الغاز وبعض النفط. هذا بالنسبة لإسرائيل شيء في غاية الأهمية. خليني أخلص من وحدة، لكن هذا الأمر في ظل وجود صراعات غير ممكن. يعني المنعكس الجيوبوليتيكي السياسي بالاستقرار أو عدم الاستقرار غير ممكن مع وجود النفط. أعطيني منطقة نفطية فيها صراعات دامية، ما في العالم كله بتصير صراعات حتى تستقر الأمور. يعني هذا النفط سيؤدي إلى استقرار في المنطقة. نعم، سيؤدي إلى استقرار في المنطقة، أو إلى تجميد، أو إلى تغيير جغرافيا سياسية، أو إلى استغناء عن دول كانت ذات قيمة كبيرة. وأنا أقول دون أن يرف لي جفن، الأمريكيون ينسحبون من منطقة شرق المتوسط مقوين إسرائيل وتاركينها لروسيا. هذا تغيير جيوبوليتيكي قادم بسبب هذه الاكتشافات النفط طبعا، ولأنه ما بيصير مناطق فيها نفط وغاز تكون مناطق مشتعلة. الإسرائيليون يصرخون منذ عام 2010 حزب الله قد يهاجم حقول الغاز. وإذا لاحظت الطائرة اللي طلعت مرر جملة السيد حسن نصر الله وقال مرقت فوق حقول الغاز والنفط. أعتقد أنها رسالة كانت واضحة. نعم. وأيضا قائد السلاح البحرية الإسرائيلية بتاريخ 10/7/2012 بيقول مهمتنا الملحة تتمثل في حماية حقول الغاز في عرض البحر. فهذا يعني بشكل أو بآخر بأن المنطقة تسير باتجاه إيجاد حل. دكتور لبنان. مع هذه لبنان، أنا أريد أن أتحدث عن لبنان وإسرائيل بشكل سريع، لأنه المهم سوريا ولم يتبقى لدينا الكثير من الوقت، تقريبا 10 دقائق. ولكن حدثني عن لبنان، لأنه هناك أيضا بلبلة حول النفط اللبناني. مع بداية الأزمة في المنطقة، أنا بعتبرها أزمة في المنطقة ككل. نعم، أزمة سوريا. أزمة سوريا في المنطقة ككل. لفتني تصريح للسيد السنيورة رئيس الحكومة السابق اللبناني. السابق ولا الأسبق؟ أسبق. يقول فيه إن هيئة المسح الجيولوجي الأمريكي قدرت أن جوف الحوض البحر الأبيض المتوسط الشرقي مشابه لمناطق شاسعة أخرى في العالم، ويحتوي على 122 تريليون قدم مكعب من الغاز الطبيعي و1.7 مليار برميل من النفط غير المكتشفة. ويقول نحن لبنان على مشارف الانضمام إلى نادي الدول المنتجة للنفط. هذا في محاضرة له في منتدى مؤسسة جلف انتليجنس. هذا يوضح حجم النفط الموجود في هذه المنطقة. سأقول لك شيئا أيضا دون أن يرف لي جفن. نعم. الاحتياطي الإسرائيلي غاز ونفط هو 10 الموجود عند سوريا، والاحتياطي الاستراتيجي الموجود من الغاز والنفط في لبنان هو 7 الموجود في سوريا. كيف نعرف هذا؟ كيف تعلم هذه أرقام الحقيقة. سوريا تعلم، يعني الحكومة الدولة السورية تعلم؟ أنا لا أعرف. أنا باحث لا أعلم إذا كانت تعلم أو لا تعلم. بالتأكيد هي دولة، يعني يجب أن يكون لديها معلومات دقيقة بشكل أو بآخر. تحدثنا في هذه المعلومات الدقيقة. سأتحدث عن منطقة سوريا، الساحل السوري سيدتي. لو يعطونا الخرائط اللي معي. نبدأ نشاهد على الخرائط من الجو من جوجل.
لا نبدأ بهذه لا الخريطة نبدأ لو بهذه سمحت لنا الخريطة. حسن. البلوكات. ربما بالمساحات وبتقسيمات البلوكات على الشاطئ السوري من اللاذقية وطرطوس وغيرها. إذن هذه هي الخريطة الجغرافية اسمحي لي أقوم المأخوذة باتجاهها. من جوجل لسوريا. تفضل دكتور. في فسر عام لنا. 2007 نعم. قامت شركة أنسس النرويجية نعم. بمسح هذه المنطقة كلها وصولا إلى قبرص. نعم. سلمت مسح منطقة الشمال السوري من الحدود السورية اللبنانية نعم. إلى الشمال كلها. نعم. شركة أنسس نرويجية هي تقوم بعملية المسح ثنائي الأبعاد. لو نعود إلى الصورة الأولى يعني مع لو حسن. سمحوا لنا. طيب كويس. حسن نعود معك إلى الصورة الأولى الآن. سنعود إليها. أوكي دكتور. شركة أنسس ماذا وجدت؟ مسحت بهذه المنطقة هذه المنطقة كلها هي وصلت إلى الحدود اللبنانية. بالمناسبة الاكتشافات اللي اليوم عم يتم مسحها، وبين ملاحظة قبل نحو 10 أيام أو أسبوعين يأتي هيج بنفسه إلى لبنان كي يدشن وزير خارجية البريطاني كي يدشن عملية المسح الجغرافي للساحل وللبر، مستثنيا المناطق التي مسحت عام 1942، يعني الفرنسية، الحصة الفرنسية مستثنات. في توزيع حصص يعني. واللي انمسحت عام 1968 يعني الأمريكية. والرئيس سليمان بلقائه مع الرئيس بوتين يوقعون عقودا. إذا كنت سأسألك عن موقع روسيا. إذا لبنان يسير الآن نحو الاستقرار رغم كل هذا التأزيم، مع التوافق بين الدول الكبرى على مع التوافق، لأنه الدول تتوافق فعليا. الدول تتوافق. سوريا، نأتي إلى سوريا. نعم. لو نشاهد توزيع المساحات. أنا سأقول لكم شيئا. حسن. كلما ارتفعنا من نتوقف عند هذه الصورة لو سمحتم. كلما ارتفعنا من الجنوب نحو الشمال زادت الإمكانيات النفطية والإمكانيات الغازية. لذلك قلت الموجود عند الإسرائيلي هو جزء قليل من الموجود عند اللبناني وعند السوري. 1/10. 1/10. يعني سوريا فيها مخزون غير طبيعي، مخزون كبير جدا، ولذلك هذه هي النقمة. هذه ليست نعمة بطبيعة الأحوال. نعم دكتور. هو هذا يطرح أسئلة جيوبوليتيكية كثيرة، يعني يطرح أسئلة: هل مسموح لدولة أن تمتلك كل هذا؟ دولة وأن لا تتقاسم المغانم مع الدول الأخرى؟ لا، هي طبيعة الأحوال بده يحدث شيء من القسمة الدولية بحكم الاستكشاف والتوزيع، وهذا شيء طبيعة الأشياء. ولكن هل مسموح لدولة أن تكون ثرية ودولة معادية لإسرائيل؟ الكل يعرف بهذه المعلومات، يعني كل الدول. سأعطي المؤشرات وتكتشفين بأن أصحاب القرار الدولي يعرفون. قاموا بعملية المسح هذه، اكتشفوا التالي. ننتقل للصورة الثانية لو سمحتوا. نعم. صور الحقول. يعني عدنا إلى الصورة الأولى، لكن يعني تستطيع أن تتابع دكتور ماذا حدث؟ بهذا المسح اللي تم بهالمنطقة هي تم اكتشاف 14 حقل نفطي سوري. شركة أنسس ظهرت الحقول أمامنا. شركة أنسس اللي مسحت 5000 كيلومتر مربع تهشيريا. يعني ممكن اللي الناس ما في 5000 كيلومتر مربع، لا، يعني ذهابا وإيابا ومقاطع. اكتشفت وجود 14 حقل. هال 14 حقل أكبرهم هون، وهي بالمياه الإقليمية السورية، لحدا اللي صرتوا بقبرص، وهي في مشاركات مع قبرص. الذي حدث أن شركة أنسس سلمت هذه المعلومات لشركة نرويجية اسمها جاتكست. جاتكست قامت بتحليل المعطيات. معلوماتي المتوافرة لدي، وهي معلومات وليست لا تخرصات علمية ولا تحليلات سياسية، بالأرقام ولدي جداولها حتى. ممتاز. لدي جداولها. هل 4 حقول هدول مقابل طرطوس، يعني 10 14 من الحدود اللبنانية إلى بنياس فيها قد منتوج الكويت من النفط؟
في هذه الأربع حقول فقط، بالأربع حقول وهي هدول، ربما الأصغر يعني. بالهالأربع حقول قد إنتاج الكويت من النفط. تقدر تنتج بالأربعة هدول سوريا 1.6 مليون برميل في اليوم. فتخيلي لو أننا أنتجنا هؤلاء كلهم، أنت أين تتحدثين عن تصبح مساحة أكبر منتج للنفط يعني؟ من أكبر الدول المنتجة للنفط. وهذا لساتنا ما عم نحكي عن الغاز. أها. الغاز هذه حقول نفطية. هذه حقول نفطية، حقول نفطية، نحن ما بنحكي عن الغاز أبدا. نعم. هذه الحقول النفطية الأربعة بتنتج قد إنتاج الكويت. ما أود أن أقوله أنه هذان الحقلان لهم امتدادهما مع قبرص، ولذلك يحتاج الأمر إلى شراكة مع قبرص. أعود إلى قبرص. القبرص اليوم الشراكة فيها هي بين شركات إسرائيلية، أمريكية، روسية، وجزء من الضغط الروسي اليوم لمساعدة قبرص ماليا هو بسبب دور روسيا أيضا في قبرص في موضوع النفط والغاز أيضا. نعم. هذه الحقول، هذا حقل كبير، هذا حق، هذان الحقلان الأكبر. التقدير ممكن أن يصل إلى أرقام عالية جدا بالنسبة لسوريا. لو حسبنا الأرقام التي تأتي من الغاز، حيث الغاز السوري هو أضخم غاز موجود فيه في البحر في البر. ويا ريت يعطيني الصورة الإجمالية لجوجل إذا سمحت. يعني نعود إلى نقطة البداية إذا سمحت. نعم دكتور. أعلنت سوريا هنا في هذه المنطقة، نعم، عن اكتشاف حقل في منطقة تقريبا قارة. يعني في الوسط الغربي، يعني قارة جنب قرب حمص. ما اسم المنطقة؟ قارة. منطقة قارة. أعلنت سوريا في 28/8/2011 عن اكتشاف حقل غازي كبير فيها. بعض الدراسات تقول بأن ما نراه هنا وهنا وهنا هو من هذا الحقل. يعني مركز الغاز هو قارة. أيضا هذا نقمة من النقمات التي تتعرض لها سوريا في هذه الحالة. نحن أمام إذن صراع اليوم دولي. هذا لا يقلل من أهمية الصراعات المباشرة، ولكن بطبيعة الأحوال كنا بدأنا نتحدث عن أبعادها ويعني الخطب المخفية لهذه يعني إذا بياخذوا معي الصورة، كم بتفضلوا ياخذوا معي الصورة اللي هون. كما نلاحظ جميعا بأنه هذه الحقول كلها لو مسحت بثلاثي أبعاد، وهذه ورقة ليست مجرد ورقة عادية، هذه ورقة من إحدى شركات النفط. يعني هذه ورقة غير مسربة، لا أحد يعرف بها، يعني غير، يعني ورقة سرية إذا استطعنا أن نقول، وثيقة سرية. سأقول لك ما هي قيمة هذه الورقة. قيمة هذه الورقة بأن الذي أنتجها مسحا شركة أنسس، والذي أنتجها معلومات شركة ساجكس. نعم. تأتي الولايات المتحدة الأمريكية لتشكل شركة اسمها فيريتاس CGG وتشتري أنسس ومعلوماتها. أصبحت لديها المعلومات. الولايات المتحدة الأمريكية وفرنسا ومقرها بريطانيا. مرة أخرى يقول الرئيس الأمريكي إنه الاقتصاد أيها الغبي. تنام على هذه المعلومات، وجزء من الصراع القائم حاليا هو كيف سيتم توزيع هذه الطبخة. هنا تكمن القضايا التي قد لا يراها الناس في حماة الصراعات. نحن الآن أمام، إذا أردت أن تأخذي بعض المعلومات، بسبب انخفاض أسعار النفط دون $60 للبرميل آنذاك بال 2007، عدم وجود حدود للمناطق الاقتصادية البحرية المتفق عليها مع دول الجوار، آثرت الشركات العالمية التريث. وكان واضح أنه في ضغط عالمي أمريكي، بريطاني، فرنسي، أنه لا تنقب في المياه الاقتصادية السورية. تركيا كانت تهدد قبرص من التنقيب من النفط في مياهها الاقتصادية، بس
قبرص ما ردت على تركيا، ونقبت واستمعنا إلى الجدل بينهما. ونقبت مع إسرائيل خليني بس أشرح لأنه الشغلة مهمة. انتهى الوقت انتهى دكتور، كليا. فقط انتهى الوقت كليا. القبارصة قاموا بتوزيع العلاقة مع إسرائيل وأمريكا وروسيا ومع بريطانيا وفرنسا، ولذلك مروا رغما هذا ما سيحصل في باقي الدول؟ لا أعلم ما يعني الذي معالم سيحصل. هذه القسمة الدولية أنا كيف لست ستكون؟ متنبئ اقتصادي، أنا أعرض المعلومات. شركة النفط التركية TPC أبدت امتعاضها من أن تدخل أي شركة بالتنقيب بالمياه الاقتصادية السورية ومن الإقدام على ذلك. CGG فيريتاس متعددة الجنسيات اشترت شركة أنسس كما قلنا، أصبحت الشركة المتعاقدة بهذا الموضوع. نتائج البحث طبعا اللي عملتها فيريتاس أيضا بالمياه الاقتصادية السورية عام 2010 كمان أعطتها معطيات جديدة. نتائج المسح البحري في لبنان وبعد ارتفاع سعر النفط فوق ال 100 برميل، صار $100 للبرميل، صار التنقيب بالمياه العميقة مجدي جدا. طيب بقدر أقول بختم يعني بهذا الكلام. نختم بهذه المعطيات الخطيرة والمهمة والتي بالفعل تفتح يعني العين على مواضيع ربما كانت غائبة لأنه بسبب غياب المعلومات، لأنه كما فهمنا أن هذه المعلومات غير معروفة دكتور، يعني تحتاج إلى أن يبحث أنا أقول لك شيئا، هذه مشكلة المتخصص لكي يكتشف. مشكلة الإعلام. الإعلام يتوجه للعامة. البشر ينقسمون إلى 3 أقسام: محدودي الذكاء ومتوسطي الذكاء وعاليي الذكاء. نعم. وفق منحني بنسميه منحني غاوس. محدودي الذكاء 2.5% ومتفوقي الذكاء 2.5%، يعني 5%. والمتوسطي الذكاء و يعني مرتفعي الذكاء قليلا، ما عم بحكي عن العباقرة، هن 95%. فالإعلام يتوجه لهدول، بتوجه لهم بالتلاعب بالعقول، تحريض، بملاحقة الحدث الآني. أنا شخصيا لم أرى نفسي في الحدث الآني لأنني أعلم بأن القضايا أكبر من الحدث الآني. واليوم نحن تحدثنا خلف هذا الحدث الذي نشاهده هذا ما يوميا ونتابعه ونغطيه، وهو ما فوق السياسة وما أبعد مما ما هو ظاهر. أشكرك كثيرا. شكرا دكتور عماد فوزي شعيبي، رئيس مركز المعطيات والدراسات الاستراتيجية، خصوصا أنك خصيتنا بهذه المعلومات. يعني خصيت الميادين بأن تعرض هذه المعلومات المهمة والخطيرة عن ما تحويه سوريا من غنى يدفع ربما إلى تأجيج هذه الصراعات المنطقة كلها، على أمل أن الله يستر لبنان. أنك تحدثت عن استقرار، نتمنى أن الله يستر نلقاه ما قريبا. يكون الاستقرار يأتي بعد انفجار كبير ربما. أمل أن تمر على خير. شكرا لك دكتور عماد، وأيضا أشكركم مشاهدينا على متابعة هذه الحلقة من حوار الساعة. نلقاكم بخير.